لما بقوم الصبح والاقي عندي كركبة في البيت زي السفرة اللي جنب الباب اللي اي حد في ايده اي حاجة لازم يحطها عليها لحد ما تبقى بالمنظر ده، بقول دعاء تجديد النية: اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة ولوجهك الكريم خالصة، ولا تجعل للناس منها شيئا ولا للشيطان منها نصيبا، وتقبلها يا ربنا بقبول حسن. لازم أقوله وأجدد بيه يومي إن أي عمل أنا بعمله دلوقتي هو خالص لوجه الله عز وجل. مش عايزة تبقى نيتي هي رضا حد عني، أنا طالبة بس رضا ربنا سبحانه وتعالى. طبعا بقى لما بتيجي في بالي الأفكار السلبية بتاعت إن ده مش دوري وأنا دوري بس التربية وإن أنا أهتم بزوجي، بقول إن أكيد ربنا هيديني أجر على كل حاجة بعملها في بيتي بحب وبإخلاص للنية. وبفتكر كمان ان البيت النظيف مش بس راحة للعين، هو كمان راحة للقلب. كمان لما المكان حواليا بيبقى هادي ونظيف بحس ان طاقتي اتجددت وان حتى عبادتي بتبقى اخف واسهل. وعلى فكرة أنا بحاول دايما إني أستمتع وأنا بشتغل، بحب أشغل قرآن في البيت، ولو أنا مطولة قوي في شغل البيت بشغل بودكاست مفيد أو أي معلومات حتى لو كانت علم تاني خالص أنا معرفوش أو معلوماتي فيه قليلة. بحب دايما أخطف كده من كل حاجة كم معلومة بحيث أبقى ملمة بكل الحاجات اللي حواليا. وانا ماشية ساعات مثلا في البيت لو انا مش مشغلة حاجة بفضل اقول الاذكار واردد كتير بنية حسنات اكتر في وقت صمت. لو البيت مليان شكر وذكر لله هتحسوا دايما بالسكينة. وانا بروق ساعات دماغي تسرح بقى في حاجات كتير، افكر في الناس اللي عندهم بيوت مش مترتبة او مش قادرين يتحركوا، واقول الحمد لله على نعمة الصحة والقدرة، واقول لنفسي يمكن التعب اللي انا فيه دلوقتي يبقى سبب في رفع درجة عند ربنا. لان ربنا ما بيضيعش اي عمل حتى لو كان بسيط، زي انك تشيلي كوباية من مكانها بس بنية صالحة. واوقات كمان بحس ان ترتيب البيت مش بس ترتيب للمكان، ده كأنه ترتيب للافكار والمشاعر. كأن الكركبة اللي كانت حواليا كانت نسخة من الكركبة اللي جوايا، ولما راحت انا ارتحت. وانا مؤمنة ان البيت اللي فيه نية صافية وبركة وذكر لله ربنا بيحفظه وبيبارك في اهله. وهنا سليم حب انه يساعدني طبعا ويلمع المراية، وكان ولد شاطر جدا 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 ومستقبل باهر. انا دلوقتي بجهزه انه يكون زوج صالح ويساعد زوجته في البيت لما يكبر ان شاء الله، وتدعيلي وتفتكرني في دعائها وبس كده.